السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أخواني الكرام في هذا الدرس الثالث من هذه الدورة. هذه الدورة تداول هذه دورة تتداول على موقع بريم إكسبيرت بالعملات الرقمية والأجنبية. قمنا في الدرس الأول بالتعريف العملة الإلكترونية، وأخذنا فكرة على الشركة هذه منصة بريم إكسبيرت. وفي الدرس الثاني تعرفنا على كيفية التسجيل، وكذلك شرحنا واجهة هذه المنصة. أما في هذا الدرس الثالث سوف نعرف آليات التحكم. سنقوم بشرح أهم مميزات هذه المنصة مع فهم لوحة التحكم للتداول بريم إكسبرت. بعد بعدما كنا قد تسجلنا في الموقع، الآن سوف نقوم بالتسجيل الدخول بالضغط على لوجن، وسوف يمر بنا إلى هذه الصفحة، وسوف ندخل البريد الإلكتروني الخاص بنا وكلمة المرور. بعدها سوف نضغط على أوفغيغ إنشيسيون. بعد ذلك سيدخلنا إلى هذه الصفحة أو هذه الواجهة. هذا هو آه، بروفيل حسابنا الخاص. كما نرى هنا سولد بورتفيل. سولد بورتفيل وما يعني هو السولد الخاص بنا على الحساب الذي يمكننا التداول به. هنا سولد دو بورتفيل ديسپونيبل، أي أنه يعني السولد الذي يمكننا إخراجه. هنا كابيتو بروب، المبلغ الذي آه، تداول نتداوله أو تداولنا به. هنا المارج ديسپونيبل، يعني النسبة المئوية التي قد تزداد إلى رصيدك. إيتا دو كونت. إيتا دو كونت، هنا نرى على أنه كلما تداولنا أكثر كبرت أرباحنا، كلما كانت النسبة المئوية يعني مرتفعة وجد مربحة وكبيرة. كما نرى أنها نحصل على نسبة مئوية أقل من 25 بالمئة عندما يكون بالونس الخاص بنا أو رصيدنا أقل من 300 بيتكوين. عندما يكون هناك العكس، وكذلك عندما يكون أكثر من 300 يعني يكون النسبة المئوية أكثر من 25. كما نرى هنا 600 بيتكوين تصل النسبة المئوية إلى 50%. هنا ديبوت. أما بالنسبة للديبوت فهي هذه الصفحة يمكنك من خلالها شحن حسابك بواسطة آه، ماستر كارد أو فيزا كارد الخاصة بك. وهنا روتيري من خلال الضغط عليها تظهر هذه الواجهة المحفظة الخاصة بنا على المنصة، والتي يمكنك من خلالها سحب المال المرغوب فيه أو الذي ترغب في سحبه من المنصة. تشرح أصلا المنصة بريم اكسبيرينس تشرح لكم هنا كل شيء عن كيفية سحب المال ومتى يمكنك ذلك. لدينا أيضا أفليت الذي قد تحدثنا عليها في الحلقات السابقة، على أنك لديك رابط الإحالة الذي هذا هو رابطي الخاص بالإحالة، الذي يمكنك أن تنشره أو يعني أن تجني منه المال. كلما تسجل أحد من خلاله وقام بالتداول على المنصة، تكون لك أنت أيضا أرباحا تصل إلى 50%. هنا لدينا برومو كود. برومو كود أنه عندما تكون تتداول على المنصة تستفيد من سوف تحصل على كود برومو مثلا الذي يمكنك الاستفادة منه هنا. وأخيرا
هنا بارامتر الموقع. عندي يمكنك أن تغير لغة إن كنت تحتاج إلى ذلك، أو تغيير آه، المود باص. وكما ترون وما إلى ذلك، يعني هذا الشيء لا يهمنا في الحال. هنا كما نرى الاي بي الذي تدخلون منه هنا، الاباراي التي دخلتم منها، يعني مكان دخولكم وتاريخ دخولكم. كل مرة كلما تسجلت بالدخول، كلما يتسجل هنا المعلومات، يعني التاريخ، المكان، يعني الحساب، يعني الاباراي ادريس اي بي. هذا لا يهمنا الآن. نذهب إلى نيغوسياسيون أو تريد باللغة الإنجليزية، التي تريد. هذه الصفحة التي تشاهدونها، صفحة التداول، التي من هنا يمكنكم رؤية يعني العملات أو الأسهم، هذه العملات التي تظهر لكم هنا. كذلك هنا يوجد بعض المؤشرات، مثل اختيار العملة التي تريد التداول بها، كذلك يعني تحديد الوقت، يعني الوقت أو الزمن الذي تريد التداول فيه. يوجد بعض المؤشرات، مثل السهم، مثل وما إلى ذلك. أظن أن هذا الشيء لا تحتاج إلى الشرح، بل هي مفهومة وتشرح نفسها بنفسها. هنا الفالونس الذي يمكنك الذي يوجد فيه رصيدك، الذي يمكنك التداول به. هنا صعود ونزول الأسهم، العملات مثل البيتكوين، إثريوم، يو إس، لايتكوين. وهنا نذهب إلى شارت، حيث ستظهر لنا هنا أكثر من بيان واحد إن كنتم تودون التداول في أكثر من عملة واحدة في وقت واحد. وكذلك يمكنكم التحكم في يعني عن كل واحدة على حدة. وفي نفس الوقت يعني تتداولون، يعني مثلا أتداول هنا بالبيتكوين، أحدد مثلا الزمن أو الوقت الذي أريد، وأحدد يعني المؤشرات التي أريد يعني التداول بها في البيتكوين. هنا يمكنني أن أفعل مؤشرات أخرى، مثلا هنا الدقيقة، هنا الساعة، هنا 5 دقائق، هنا يوم. آه، في حين يعني أنت تتداول بأكثر من عملة واحدة في وقت واحد. هنا تريدينج هيستوري، الذي سيظهر لكم هنا كل شيء قمتم بشرائه أو بيعه أو أي شيء. كل تحركاتكم ستظهر لكم هنا، من حيث ما كل ما تداولتم أو ما قمتم به. نذهب إلى تيربو. التيربو هنا خلال هذه الصفحة يمكنكم أن تتداولوا بشكل تجريبي، وهذا ما سوف نقوم بشرحه أو بعمل به في الدرس المقبل إن شاء الله. لذا لكي لا أطيل عليكم أكثر في هذا الفيديو، آه، سوف نمر حتى نقوم بشرحه في الدورة أو الجزء المقبل. الآن آخر شيء سوف نشرحه في هذا الدرس وهو كافيستينج، وهو الذي من خلاله تتبع البورتفوليو الخاص بك. كما أن هذه المنصة تقدم لكم توتالز، الذي يساعدك على تعلم وفهم كل شيء على التداول، وعن كيفية يعني كيفية وضع المال، كيفية سحب المال، وكيفية التداول وربح المال. يعني كذلك فتح صفقة أو إغلاق الصفقة.
أي شيء تودون التعرف عليه من خلال هذه المنصة يمكنكم أن تجدوه هنا. وكذلك الآن يا أخواني الكرام، نحن إلى هنا سوف نتوقف إلى الدرس الرابع والأخير الذي من خلاله سوف نقوم بالتداول على منصة بريم إكسبيتي بشكل تجريبي. شكرا لكم على المتابعة، وإلى اللقاء إلى الجزء الرابع بإذن الله.